صباح الخير، سأتحدث في هذا الفيديو عن معاني بعض الخضروات في الأحلام مثل الفليفلة والبندورة والخيار والبطاطا. أولا الفليفلة ترمز الفليفلة إلى الأمور الثمينة في حياتنا، والتي أحيانا قد لا نراها نحن أنها ثمينة، ولكن يراها الآخرون كذلك. فقد يكون لدينا مثلا سيارة قديمة وقد لا تعجبنا لأنها قديمة، ولكن هناك من ليس لديه سيارة فيرى سيارتنا كأنها كنز. أو قد نشتكي من أولادنا وشقاوتهم حتى نجد من ليس له أولاد، فكما يقول المثل: كنت أتذمر أنه ليس لدي حذاء حتى وجدت شخصا بلا أرجل. ولون الفلفل في الحلم مهم، فإذا كان أخضر معناها أن هذه الأمور هي تعاليم وحكم في الحياة وأمور عن الخالق، وإذا كان لونها أحمر تتحدث عن العائلة ومحبة الآخرين لنا وأولادنا، والبرتقالية للأمور التي لا يستطيع الآخرين فعلها ونحن نستطيع فعلها بسهولة، مثل الدراسة. والبنفسجية للسلطان والجاه الذي لنا والذي نحن غير مقدرين له. ثانيا البندورة. البندورة الحمراء الناضجة في الحلم ترمز إلى الأمور اللذيذة في هذه الحياة التي يستمتع الإنسان بها، مثل الطعام اللذيذ والجنس والنوم، أو ممارسة المواهب كالموسيقى أو التمتع في الطبيعة. وهذه الأمور اللذيذة إذا كانت البندورة حمراء ناضجة تكون في الوقت والزمان المناسب، وبعد طول انتظار وصبر وإيمان. فقد يعاني الإنسان من الأرق وتحل مشكلته بعد طول انتظار ويستطيع النوم، أو يصبر على شريك الحياة إلى الوقت المناسب لممارسة الجنس، أو يصبر على مرض في معدته حتى يشفى ويأكل أكلا لذيذا إلى آخره. أما إذا كانت البندورة خضراء فجة في الحلم فمعناها أن الحالم يريد الحصول على أمور قبل وقتها، من الجنس مثلا قبل الزواج، أو النهم في الطعام، أو مشاهدة التلفاز لساعات طويلة إلى آخره، وهذا يكون سيء ويضر به. ثالثا الخيار. يرمز الخيار الأخضر أو غير الناضج للعلاج والحل الذي من الله لمشكلة يعاني منها هذا الشخص، سواء كانت روحية مثل سحر أو لعنة، أو حتى إدمان لا يستطيع التخلص منه، أو حتى أن يكون قنوعا ويتوقف عن الطمع، أو علاج وحل لمشكلة بشرية مثل مرض أو عدم القدرة على الإنجاب. أما الخيار الأبيض الناضج في الحلم فيرمز لأمور لا يريد الله أن يعطيها لهذا الشخص، ومحاولة الحصول عليها والاستمرار في طلبها سيسبب لهذا الشخص المرارة والألم. فمثلا إذا كان الشخص يسعى لكي يكون غنيا والله لا يريد له الغنى لأن الغنى قد يقوده لطريق جهنم، واستمر في طلبه ولم ينله، فسوف يبدأ يشعر بالمرارة والألم. أما رؤية مخلل الخيار في الحلم أو الخيار ذات القشرة السميكة المليئة بالنتوءات فهذا يعني أن هذا الشخص سينال علاج وحل أفضل مما توقعه لمشكلته إذا صبر وانتظر. فمثلا قد يكون الإنسان يتوقع وينتظر الحصول على مال لعمل عملية، وبدل الحصول على المال يشفيه الله من دائه ويكون حصل على حل أفضل مما طلب. رابعا البطاطا. ترمز البطاطا لمشروع أو فكرة أو استثمار أو دراسة ناجحة وستجلب نتائج جيدة بغض النظر عن الظروف المحيطة بها، أو الحصول على مساعدة من الآخرين لإنجاحها. أما رؤية قشر البطاطا في الحلم بألوان النهدي أو الأحمر دليل أن هناك فائدة غير مستفاد بها من مشروع تجاري وتذهب سدى، مثلا وجود مجنة تربي الدجاج وتذبحه وتورده، ولكنها لا تستفيد من ريش هذا الدجاج لعمل مخدات ومراتب. كما أن البطاطا تمثل مشاريع يجب أن لا يعرف عنها أحد إلا بعد نجاحها حتى لا تقاوم وتسرق هذه الأفكار. وإذا كان طالب دراسة مثلا يدرس، عليه أن يدرس مواده بدون علم الآخرين ويرى غيره النتائج بعد الامتحان. كما أن هذه الفكرة أو المشروع لا يستمر نتائجه لوقت طويل، وعلى الشخص أن يكون ذكيا وحكيما ويستفيد مما حصده من هذا المشروع
ويستثمره سريعًا بفكرة تجلب له الأموال على المدى البعيد. وشكرًا.